السلام عليكم طلاب. راح ناخذ موضوع ال Respiratory Tract Infection. أول موضوع راح ناخذ اللي هو الكف. موضوع الكف كلش سهل، راح ناخذه ونشرحه بالتفصيل الممل، وراح نطلق وياه كيسات حتى تكونوا فاهمين الصورة كلش يعني مفصلة. الكف يقول يابا دقيقة. يقول الكف the body defense mechanism in an attempt to clear the airways of pharyngeal bodies and particle matters. شنو يعني؟ شوفوا طلاب، يقول يابا الكف عبارة عن انه عبارة عن defense mechanism، يعني عبارة عن آلية دفاع. شلون يعني؟ مرات تصير عندي أجسام غريبة، أو مثلا يطب قشاية، يطب مثلا مادة مثلا، حتى مرات تشوف حتى مثلا إبهارات، أو مادة تسبب حساسية، أو مادة تسبب تهيج للأيرويز مال يعني الأنابيب التنفسية. من يصير هنا مواد مهيجة أو مواد غريبة أو أي مادة تسبب تهيج هاي المنطقة، شو راح تصير؟ الجسم يريد يوخرها. شلون يوخرها؟ يوخرها شلون؟ عن طريق الكف. من راح اقحها ايش حيصير؟ حيطلع هذا انه الشيء المسبب، اللي اذا كان مثلا انه شيء حساسيه او مواد غريبه او اي شيء ثاني. تمام؟ شلون؟ عن طريق انه انا عندي برونكيال ريسبتور، عندي بالقصيبات الهوائيه. ايش عندي ريسبتورات. هاي الريسبتورات شو تسوي؟ تدز اشاره وين؟ تدز اشاره وين؟ مركز القحه. مركز القحه سنتر الكاف سنتر. وين صاير بالبرين، صاير بالدماغ. تمام؟ فتدز له اشاره تقول له اني صار فوقي اشياء غريبه، وخرها. تمام؟ فمن تدز له اشاره قبل تصير الكاف سنتر ينطي اشاره اللي يخلي الشخص يقح. تمام؟ فهمت الاجراء شلون يصير؟ انه عباره عن ديفنس ميكانيزم حتى اوخر، حتى اسوي كلير، انظف الايرويز. تمام؟ بالبرونكيال عند ريسبتر يدز اشاره للكف سنتر الموجود بالدماغ، يقول له يقح الشخص اللي عليه الاجسام الغريبه. تمام؟ اوكي. وراها يقول الكف is the most common respiratory symptoms and one of the few abnormalities of the respiratory tract manifest themselves. يعني شنو؟ يقول هي كريسبيراتوري سيمبتوم، كأعراض جهاز تنفسي، الكف كلش شائعة، لكن كأنه أعراض يعني أعراض مثلا قوية وخطيرة لا، قليلة. فالكف شنو عبارة انه دائما تشوف انه هي القحة، حتى بالصيف بالشتاء بكل الاوقات الاشخاص عندهم قحة، شيء طبيعي يعني، وشيء دائما نشوفه. فالقحة شنو هي؟ عبارة عن شيء كمان، يعني شيء شائع. وراها يقول الكف can be debilitating to the patient well-being and can disruptive family, friend and work colleague. يعني شنو هو؟ عندكم مرات تكون مزعجة، يعني مرات تكون مزعجة للأصدقاء، أصدقاء العمل، ويعني مرات تكون أنت يعني قاعد تشتغل كل ساعة قحة وهيك وبالشغل وهاي، فيكسب شنو سبب انزعاج. فهاي مو مهمة، مهم انه بس حتى انه شلون انت تثقفك انه يابا انه هي انه كشيء مزعج انه للاصدقاء، للعائلة، مزعج للاصدقاء العمل، وبالعمل هم بيكون شيء مزعج يعني. تمام؟ هي اشياء بس قراءة، كله بس قراءة، لا فهم ولا حفظ، بس قراءة. تمام؟ وراح يقول الكف can be described productive, chesty or non-productive, dry, tight, tickly. يعني شنو؟ هنا أنا مهمة، هنا إنه أنا لازم أعرف إن الكف شنو هي. الكف أنا عندي نوعين، أما تكون كف تكون دراي، ما بيها شلون يعني، شلون مثلا يجاني بيش تاني يقح، أسأل قحة مالتك بيها بلغم لو جافة. تمام؟ فأنا عندي هم نوعين، القحة جافة وقحة بلغم، فلازم أني أسأل هو قحة عنده جافة لو قحة بلغم. العلاجات هنا هم حتختلف. تمام؟ يقول however many patients will say that they are not to produce
symptom, although they may go on they say that they can't feel it on their chest. يعني شنو؟ يقول اغلب البيشنت يجيك يقول لك انا ما عندي قحه، يعني عفوا يقول لك انا ما عندي، يعني من اقح ما يطلع عندي يعني سيبتومز اللي هو بلغم، لكن هو يشعر بي اكو بصدره انه انا عندي نوع ثالث يسمونه شيستي قاف، يعني قحه تكون شلون انت مو تقح تحس اكو شيء، شلون القيح، شلون البلغم وين موجود تحس انه موجود جوا القفص الصدري، يعني هيك بالصدر، فانت المتكح هو ما راح يطلع. تمام، فهذا الشيء اللي يزعجك يعني. تمام، فايش يقول لك هنا ايش راح تعامله معامله دراي لو تعامله معامله البرودكتيف؟ يقول له هنا نتعامل معامله البرودكتيف وتعطيه علاج. تمام، بعض الاشخاص يجون يقول لك انا ما عندي قحه، عفوا ما عندي بلغم، لكن انا احس اكو بصدري شلون المي، شلون البلغم. تمام، يسميه شيستي وعامله معامله البلغم وانطيه علاج. The British Crook Society guidelines state the cough is usually self-limiting and will resolve in 4 weeks without the need antibiotic. يعني يقول لك إنه الجايد لاين البريطاني يقول يابا إنه الكحة هي عبارة عن self-limiting هي عبارة عن تروح وحدها، يعني مو مرض خطير. تمام، خلال 3 إلى 4 أسابيع تروح بدون تدخل لا antibiotic ولا علاج ثاني. يعني ممكن شخص عنده قحة ما ياخذ عليها كل شيء خلال اسبوعين هيك تروح. تمام، هاي الجايد لاين يقول. هسه ننتقل للصفحة اللي وراها ونشوف. عندي هنا عندي كرونيك، عندي القحة راح اقسمها 3 انواع. عندك كرونيك واكيوت وسب اكيوت. شوف، اني عندي من اسبوعين ل8 اسابيع، يعني اذا القحة صار لها اسبوعين هاي اقول له اكيوت وانا اعالجها يمي. انا اعالج يمي فقط الاكيوت، غير الاكيوت ما اعالج. يعني جاني شخص قال لي والله انا عندي قحة، قبل كل شيء اساله ايش قد صار لها المدة؟ صار لها مثلا 8 اسابيع، هاي كرونيك. فاقول له شنو قبل ريفرال؟ قال لي مثلا والله صار اسبوع، اوكي اكيوت، اسبوعين اكيوت. تمام، فاني اعالجها. فيقول يابا الاكيوت اقل من 3 اسابيع، السب اكيوت من 3 اسابيع ل 8 اسابيع، وهم ما اعالجها اني، هم اسوي لها ريفرال. الكرونيك اكثر من 8 اسابيع، وهاي شنو هاي؟ انه قبل ريفرال ولا افكر بيها. تمام، اوكي. يقول although this time are only considered inductive patient who presents with cough other than acute cough not being are usually best referred to medical practitioner for further investigation. يعني شنو؟ يقول يا أبا إنه باختصار شديد الشخص اللي عنده قحة من عدا أعراض الأكيوت قبل أسوي له ريفرال للدكتور. يعني جاني شخص فوق 3 أسابيع قبل ريفرال ولا أفكر بيها. تمام، هاي مختصر مفيد. هسه عرفنا شنو القحة، عرفنا أنواع القحة، وعرفنا فروع القحة وش وقت أعالجها. تمام، أوكي. هسه عندي الإيتيولوجي، يعني مسببات المرضية. يقول يابا the vast majority 90% upper respiratory tract infection are caused by virus. شوفوا، تقريبا اغلب الكيسات اللي راح تجينا، طبعا هذا الموسم هسه بدا الموسم من شهر، من نص العاشر راح يستمر الموسم من هنا شهر الثالث. هذا الموسم نقدر نقول عليه موسم القحة، موسم الكومن كولد، موسم الاعراض اللي راح تسبب لي upper respiratory tract infection. تمام، اغلب الاحيان واغلب المرات هنا شنو عبارة عن امراض تكون مسبباتها شنو فيروسية. تمام، مثل شنو؟ مثل الفيروس الرسبيراتوري، مثل الرينوفيروس اللي هو اللي يصير وين؟ يصير بالانف، يسبب الاحتقان بالانف وسيلان وغيرها، والانفلونزا. تمام، فيقول لك اغلب المسببات المرضيه 90% شنو هي؟ عباره عن فيروسات.
تمام. واغلب الفيروسات هي عباره عن سيل ليميتنج، ما يعني انا اقدر ما اعالجها، اني اقدر مثلا اقول له كل شيء تاخذ، بس انه التزم اشياء حاره اشياء حاره واكل زين تروح. تمام. يقول لك 10% متبقيه هي عباره عن بكتيريال انفكشن، اللي مثل ستريبتوكوكس نيمونيا، اللي هي شنية، اللي هي ممكن يسبب لي هاي التهاب بالصدر اللي هو COPD. تمام. او الهيمافيلس انفلونزا تكون قويه كلش، او الستافيلوكوكس ارياس، او الكلابسيلا نيمونيا، والنيمونيا هم يصير سبب COPD. تمام. يقول 5 part cough reflex is responsible for cough production. يعني عندي يقول لك خمس رفلكسات، يعني 5 منعكسات تسبب لي الكاف موجودة بالجسم. يعني ممكن 5 مستقبلات عندي بالجسم تسبب لي القحة. تمام. عندي ريسبترات يقول لك موجودة بالفارنكس وباللارنكس وبالتراكية وبوين بالبيوفوريكشن of the large bronchi are stimulated via mechanical, electrical or thermal mechanism. يعني نفس اللي شرحناها فوق. النيابة هي عبارة عن شنو؟ عبارة عن ريسبترات راح تجي وين بالبرونكيال، هم موجودة بالفارنكس وباللارنكس وغيرها. يقول هاي ذن الاشياء اني مثلا صار عندي irritant، شو راح تودي اشاره من البرونكيال وين للسنتر كاف، تقول له قاعد حتى اتخلص من المواد المهيجه. تمام. فهسه عرفنا انه اغلب المسببات من هي فيروسيه، مثل الرينا فيروس والانفلونزا فيروس، والتبقى تكون بكتيريا مثل النيمونيا كليبسيلا وستريبتوكوكس وهيموفيلس انفلونزا وستافيلوكوكس ارياس. تمام. هسه راح ناخذ انه الفيرال كاف. انا جاني شخص عفوا الاكيوت فيرال كاف، انا يجينا قلنا انا بالصيدليه راح اعالج فقط الاكيوت فيرال كاف. شو اعالج فقط الاكيوت فيرال كاف. فاني لازم اعرف شنو اعراض الاكيوت فيرال كاف حتى اعالجها اني. يقول فيرال كاف typically present with sudden honest and association fever. من اسمها اكيوت يعني تحدث بشكل مفاجئ، sudden honest. تمام. and association fever يعني دائما يكون عنده حراره بس تكون الحراره مالته خفيفه. تمام. يعني يجي يكون عنده حمى خفيفه ويكون بشكل مفاجئ. تمام. يقول لك البلغم هنا يكون مينيمال، يعني دائما يكون الفيرال الاكيوت اغلب الاحيان شو تكون بدون بلغم، تكون دراي. تمام. and symptoms are often worsen in the evening. يعني دائما الاعراض تكون قويه او تكون تتفاقم مش وقت بالايفنينج بالمساء. اوكي. يقول association cause symptom are also often present. يعني يقول مرات انه مرتبطة الاكيوت يكون عنده ويا اعراض الكمان كولد، اللي مثل شنو؟ سيلان الانف، العطاس، احتقان بالانف، القحة، حمى خفيفة. تمام. فممكن تقدرون تكتبونهن بورقة حتى تفرقون انه مثلا الكمان كولد لا ممكن تصير عندي اعراض ويا الاكيوت فيرال كاف، اللي مثل شنو؟ سيلان بالانف، احتقان بالانف، القحة، عطاس وفيفر خفيف. تمام. دائما من اسمه هو اكيوت، دائما تكون المدة مالته قد اسبوع لا اسبوعين بالزايد. تمام. فيقول لك يابا انه اذا المده مال اكيوت كاف اكثر من اسبوعين يعني هاي يسوي ريفرال. ليش؟ لان ممكن احتمال شنو؟ احتمال عنده بكتيريال سكندري انفكشن. فالاشخاص اهم شيء المده، يجيني اكثر من 14 يوم فاني ممكن انا اسوي ريفرال. ليش؟ لان ممكن عندي صار عندي التهاب بكتيريال. يقول but this clinical difficult to establish with a symptom sample being analyzed. يعني يقول لك انه كشيء سريري انا صعب انه انا احدد على المده، ما لم انه انا اجيب البلغم واسوي له تحليل، اخذ مثلا بايوبسي خزعه من البلغم واخذ بالمختبر اسوي له تحليل واشوف شنو هذا. تمام. A common misconception is that cough with monoclonal symptom is bacterial in cows with require referral. يعني شنو؟
يقول من الأعراض أو من الأشياء الشائعة الخاطئة، يعني عندي أشياء شائعة هي خاطئة بين الناس. يقول الكاف وياها موكو بيولرنت، الكاف اللي وياها قيح، تمام. إيش بيه؟ عبارة عن بكتيريال، عبارة عن بكتيريال is cause is required referral. يعني شنو؟ يقول لك اكو عبارة بين الناس شائعة انه الكاف اذا وياها قيح فهذا عبارة عن بكتيريال وهذا لازم يصير ريفرال. يقول هاي العبارة شنو؟ هاي العبارة خطأ، تمام. يقول is almost never the case، هذا الكيس يكون خاطئ. يقول لك البيوبل يعني مو دائما انا عاجبهم يم طبيب، يعني يم الطبيب ممكن اعراض خفيفة، ممكن عندهم اكيوت، ممكن انا عاجبهم بالصيدلية ويصيرون زينين. نعيد مرة ثانية يابا، الاكيوت عبارة عن تكون الاعراض بشكل مفاجئ وياها حمى خفيفة. البلغم يكون دائما تكون القحة تكون اغلب الاحيان تكون دراي، والاعراض تتفاقم مش وقت بالمساء. دائما يكون بها وياها تصاحب بالكومن كولد اللي هي قلنا مثلا سيلان الانف، احتقان بالانف، العطاس وميل فيفر الى اخره. المدة تكون 7 إلى 10 أيام. إذا أكثر من أسبوعين فممكن عنده التهاب بكتيريال، تمام. بس أنا ما أقدر أحدد بس على المدة، لازم أسوي تحليل علمي للسيمبتومز. وإحنا بالعراق ما شاء الله ما عندنا تحليل السيمبتومز، إحنا كلنا نطور صيدليات، كل شيء نطور صيدليات، حتى أدوية القلب قلنا نطور صيدليات. يقول أكو علاقة، أكو شيء خاطئ إنه شائع وخاطئ. يقول القحة اللي بيها قيح عبارة عن شنو؟ عبارة عن بكتيريا وسويها شنو؟ ريفرال. يقول هذا الكيس نيفر ذا كيس خاطئ. البيوبل ممكن مو دائما اسوي لهم ريفرال للجي بي. الجي بي يقصد بشنو؟ الجي بي يقصد به انه جنرال بريسكتيشنز، يعني انه اختصاص عام احنا نسميه انه جي بي. فيقول انه مو دائما يسويهم ريفرال، تمام. ممكن يعني يعالجه بشكل طبيعي. هسه اني راح اخذ الجنان الاشياء اللي تساعدني بالصيدليه. الموست لايكلي، احنا قلنا الموست لايكلي شنو هي؟ عباره عن فايرال انفكشن، تمام. اللايكلي ممكن اكيوت برونكايتس، عنده التهاب بالقصيبات الهوائيه، او عنده ابر ايرويز كاف سيندروم، تمام. يعني مثلا من حساسيه او اي شيء ثاني. الانلايكلي اللي هي تحدث بصورة قليلة، مثل شنو؟ مثل الكرونيك برونكايتس، مثل السي او بي دي، مثل الرابو، مثل النيمونيا ذات الرئة، مثل الاي سي انهبيتر. اي سي انهبيتر مثلا هاي العائلة عائلة الضغط، تمام. شخص ياخذها الاثار الجانبية مالتها يسبب لي قحة، فلذلك انه لازم اسال انت تاخذ ادوية ثانية؟ ممكن هو ياخذ ادوية من الاي سي انهبيتر سببت له قحة، فاني قبل اسوي ريفرال ليش؟ اخلي الدكتور يغير له المجموعة مال الاي سي انهبيتر، ما غير له اني، تمام. والفيري انلايكلي يعني ممكن الشخص عنده هارت فيلر ويقح، ممكن عنده مرض السل ويقح، ممكن عنده كانسر، ممكن عنده تروما، يعني بالانابيب الهوائيه عنده تروما. هاي التروما دا تخليه يقح. ليش؟ عنده ضيق بالتنفس ودا يقح، فهو هاي عنده كانسر، تمام. او عنده نكروسس والى اخره. المهم الاشياء اللي انا عاجبها بالصيدليه فقط الموست لايكلي، فقط الفايرال، اما الباقي كله ما كله شنو؟ كله ريفرال، لان كل اشياء خطره. مثلا هسه مثلا نجي الانلايكلي الاي سي انهبيتر اكيد ما عالجهم اني، يروح للطبيب حتى هو يغير له الدواء. النيمونيا ذات الرئه يروح الطبيب حتى ياخذ كورس علاج مناسب. الفيري انلايكلي هارت فيلر ما عالجه اني اكيد يعني، تمام. فاللي عالج بصيدلي اني فقط الموست لايكلي. راح ناخذ specific question to ask the patient. أنا جاني patient للصيدلية، أنا حتى أعرف إنه هذا شبيه لازم أني أسأله بعض الأسئلة حتى أعرف إنه هو يعني عالجاني لو ما عالج، يعني عالج بالصيدلية لو سوي ريفرال. ولو إحنا ما شاء الله بالعراق كلنا نعالجه إحنا، تمام. أول شيء symptoms color. السلام عليكم. وعليكم السلام، شلونك دكتور؟ الله يخليك، أنا عندي قحة. قبل كل شيء جيت عمرك، بعد ما سألت عن عمره
سألته شنو نوع القحة؟ قال لي دكتور أنا عندي قحة بيها بلغم. أوقف. البلغم يا لون، لازم اني اجي اشوف البلغم يا لون. يقول لك يابا انه اذا البلغم يكون كلير او وايت، ابيض كلير، شنو هو هذا؟ ما عنده انفكشن. فاني عاجب بالصيدليه اقدر اقول له حبيبي انه هذا انه انت ما عندك انفكشن، او اخذ حب ماص او اشرب اشياء حاره وخلاص، اقدر ما انطي دواء اني. تمام؟ لان الشيء ما يستوجب دواء. قال لك دكتور ماني ما عندي بلغم بلونه اصفر او لونه براون. حلو. اقول هذا عنده انفكشن، فكر باشياء ثانيه، او ممكن افكر ريفرال. تمام؟ قال لك دكتور عندي موكو بلرنت سيبتوم، يعني عباره انه انا عندي بقيح. تمام؟ هذا شنو؟ هذا يشير انه هو شنو؟ يشير فايرال. حلو. من قال لي شي بقيح، شو اقول له؟ انت اقول بيني وبين نفسي هذا عنده فايرال انفكشن، فانا راح اعالجه. انا راح اعالجه. انا ما اقول انت عندك فايرال او انت عندك راح ناخذ امراض ثانيه، انت عندك كذا مرض. لا، من اساله والجواب اخلي نفسي اجمع الجوابات حتى اقدر انطي علاج بصوره مناسبه. تمام؟ قال لك والله اني دكتور اني مو اقح، دا يطلع عندي دم. شو اقول له؟ اقول له كبر ريفرال. تمام؟ ليش؟ لان يكون عنده نيمونيا. اذا اكو بينك، يعني هذا يكون بينك وردي، هذا شنو؟ هذا ممكن عندي هارت فيلر، او يجي يكون لونه احمر داكن كلش قوي، هذا ممكن عنده تروما ساده الانابيب التنفسيه، فصار عنده كانسر. تمام؟ فيقول بالمجمل patient can produce symptom with a bright red blood as single event to force of cough causing blood vessels to rupture. This is no serious and does not require autonomic referral. يعني شنو؟ يقول لك بعض الناس يقوح كلش قوي بحيث يؤدي الى شنو؟ الى تمزق البلاد فيزلز. تمام؟ وحيطلع دم. يقول هاي الحالة مو خطرة، هاي انا اجهز صيدلية. تمام؟ فلازم تنتبه من تسأل انه دا يصير هاي الدم دا يطلع انه كل ما تكح يطلع له مرة وحيطلعه، بس اذا مرة واحدة وهو قاح قوي كلش في انه عنده شنو؟ عنده البلعوم تجرح. تمام؟ فهاي انه الدم طلع بالقحة وشي طبيعي عاجه صيدلية. فلازم تنتبه نوع لون السيمبتومز كلش مهمة. انت بالصيدلية ايش راح تعالج؟ ممكن تعالج اللون القيح او اللون الوايت او الكلير واليلو بعض المرات. تمام؟ اما الدارك ريد والبينك والدم والهاي كلها ما تقرب له. تمام؟ انا اعالج فقط يكون بيها قيح وكلير او وايت. واليلو بعض الاحيان هو اليلو يشير الى شنو؟ يشير الى التهاب بكتيريال. تمام؟ اوكي، هسه عرفنا انه اني نوع شنو طبيعي لون مال البلغم. انا شيء اسمه انه طبيعة البلغم. يقول اذا كان عندي thin and furthy suggest left ventricle failure. اذا كان شيء انه thin خفيف. تمام؟ and furthy يعني شلون؟ شو اقول لك شلون؟ يعني شايف هاي الفقاعات اللي تطلع. تمام؟ يقول هذا يشير الى شنو؟ يشير الى عنده هارت فيلر. اذا thick ويميل الى يعني ثخين ولونه اصفر ممكن عنده ربو. تمام؟ اذا برائحة مو طيبة، رائحة كريهة، يشير الى شنو؟ البرونكايتس او اللانج ابسس. تمام؟ واحنا قلنا ان ذن احنا ما نعالجهن، احنا نعالج فقط الاكيوت اللي يكون وايت او كلير. تمام؟ الأونست اوف كاف يقول هاي هيك يعني ما حتى شو نسوي لها؟ دقيقة بالله نسوي لها روح. الديوريشن كلش مهمة، انه اني مختصر مفيد. الديوريشن اذا جاك بيشنت 3 أسابيع اعالج بالصيدلية. ليش؟ هو اكيوت.
فوق 3 أسابيع ما أرجعني من الصيدلية. لازم بس لكن انه انا لازم اتحفظ على 3 أسابيع. يعني اذا اكثر من 3 أسابيع ممكن الاعراض تصير بيها دنجرس، يعني ممكن الاعراض تصير اكثر خطرة، فلازم اني اتلاحق البيشنت. تمام. يقول لك يابا انه مثلا اذا كان عنده 3 ايام فممكن عنده upper respiratory tract infection. اذا 3 أسابيع فهو هاي اكيوت او كرونيك برونكايتس. اذا 3 اشهر فممكن عنده الجاسترو اسوفيجال ريفلكس ديزيز او عنده كانسر. انت بالمختصر قلنا جاك بيشنت تسأله ايش قد المدة، 2 أسبوع 3 عالج، اكثر لا تعالج، كله قبل ريفرال. السموكينج احنا نعرف انه السموكينج اشخاص اللي يدخنون تصير عندهم قحة. عندك البيرودوسيتي اللي هي المدة. يقول adult patient with recurrent cough may have chronic bronchitis especially if the smoke. يعني يقول لك الأشخاص المرضى البالغين بالعمر إذا صار عندهم recurrent cough يعني كحة متكررة، شيء يعني شيء يشير هذا يشير إلى chronic bronchitis، يعني يشير إلى شخص عنده التهاب مزمن بالقصبات الهوائية. يقول خصوصا إذا كان مدخن. فجاني شخص الصيدلية قال لي والله قبل أسبوع وقبل أسبوعين وصار لي بالشهر 5 مرات عندي قحة. ممكن هذا شو فكر عنده كرونيك برونكايتس. تمام. يقول الأطفال يرادهم رعاية who present with recurrent cough and have family history of eczema. يعني يقول لك الأشخاص اللي عندهم كحة متكررة يراد لهم عناية خاصة، خصوصا إذا كان عندهم history بعائلتهم. يعني جاك شخص الصيدلية قال لك والله ابني عنده قحة ودي صار مثلا بالشهر 3 مرات، يعني كل ساعة طيب وتنعاد. خلال الأسئلة شفت إنه هو إنه مثلا أمه أو أبوه أو أخوه عندهم أكزيما أو عندهم ربو أو عندهم هاي فيفر. فهنا شنو هنا ممكن قبل ريفرال. تمام، قبل ريفرال. أوكي. العمر المهم يعني إنه نعرف إنه الأشخاص الكبار بالعمر حيزات عندهم شنو النيمونيا والكانسر وغيره. فالكبار بالعمر دائما فوق 65. الاشخاص اللي عندهم ضغط قبل يعني ما تقرب لهم قبل ريفرال. تمام. والاطفال همينه الاطفال اللي جوا 6 سنين هم قبل ريفرال. هنا أنا عندي ايش فكر اسوي ريفرال؟ عندي 4 انواع. اذا كان عندي الم بالصدر، واذا كان من يقوح يطلع دم، تمام، واذا كان عندي ضيق بالتنفس، هذا شنو قبل ريفرال. اذا اكثر من 3 أسابيع قبل ريفرال. إذا كان أعراض خطرة، أعراض قوية بالنسبة للكبار بالعمر قبل ريفرال. وإذا persistence nocturnal cough in children، يعني إذا كان أكو قحة مستمرة عند أطفال ليلا بالليل قبل ريفرال. بمختصر مفيد للموضوع قبل ما ننتقل للعلاجات، أنا أعالج بالصيدلية فقط الأكيوت. الأكيوت تكون عبارة بها تكون سدن بصورة مفاجئة، فيفر تكون قليلة، وأغلب الأحيان تكون دراي، وبعد شنو بتشبه أعراض الكمون كولد. أوكي. أنا عالج هاي فقط بالصيدلية. أنا يجيني بيشت بالصيدلية يسأل عن عمره، عن هي بلغم لو جافة، لون البلغم، طبيعة البلغم، مدخن لو لا، ياخذ عنده أمراض ثانية، وياخذ أدوية ثانية. من هاي الأسئلة راح أعرف شنطي دواء ريفرال لولا ولا آخره. تمام.